كيفاش تصيب stage ولا خدمة في فرنسا؟ عندي 5 سنين ولا 6 سنين في فرنسا، بالك نقول لكم راني مجوز واحد 200 ولا 300 entretiens بين خدمة و stage، ولكن الحاجة المليحه هي كنت اني ديما soit نصيب stage ولا نصيب الخدمه، و jamais قعدت بلا ما نصيب. اليوم راح نعطيك المحصلة تاع هذوما ال5 سنين زائد تاع هذوما 200 ولا 300 entretiens، كيفاش تقدر t'optimiser la candidature تاعك باش تجيك une acceptation. وعليها راح نقسموا الفيديو الى مرحلتين. المرحلة الاولى راح نهضروا déjà كيفاش décrocher un entretien pour un stage ولا pour un emploi. الحاجة الاولى اللي لازم تديرها، و même حتى قبل ما تخدم ال CV تاعك، هي انك تروح تكري profil LinkedIn. واذا عندك profil LinkedIn لازم تروح تردو à jour، يعني تعمرو ب les expériences professionnelles تاعك، دير une photo professionnelle ثانيك، واذا عندك des certificats ولا عندك des soft skills ولا درت des formations ثانيك تزيدهم وتاجوتيهم. يعني الحاجة الثانية مور ما تكري ال compte تاعك هي انه لازم développer ال réseau تاعك. يكون انا بالنسبة لي عندك على الاقل 500 amis، وهذوما amis كاع يكونوا في ال domaine اللي راك تحوس فيه، على ال stage ولا على الخدمه. خلاص، une fois le profil LinkedIn تاعك راهو à jour، الحاجة ال deuxième اللي لازم ديرها، لازم تروح تخدم le CV. خاوتي، وال CV سهله، ما لازمش تذكروا كاع les expériences اللي دايرينهم في حياتك، ولكن تروحوا تذكروا غير les expériences les plus pertinentes qui sont en relation مع le stage ولا مع l'emploi اللي راكم تحوسوا عليه. نجو دوكا la lettre de motivation. شوفوا، هي عندها une valeur ajoutée راح تزيدها لكم في la candidature تاعكم، باش ما نكذبوش، ولكن الوقت الحالي les RH ما ولاوش يقراو بزاف les lettres de motivation. تسمى ديروا وحده تكون standard، تكون شوية adaptée لل stage ولا l'emploi اللي كتحوسوا عليه. ولكن واش لازم تسوانيو مليح، c'est que le corps تاع le mail تاعكم اللي راح تبعثوه مع la candidature. سما عندك un stage ولا un emploi، هذاك le résumé اللي يكون في ال mail هذيك هي la vraie motivation تاعك. لازم تريزيمي واش قريت، واش راك حاب تحوس، وعلاش خيرت هذه l'entreprise، وشنو هما les compétences تاعك، هكا vite fait في كاش paragraphe تاع 20 ولا 25 lignes، en plus le CV تاعك en bas، une lettre de motivation اللي même تكون standard في هذا le cas ماشي problème. دوكا نروحوا للمرحلة كيفاش نصيب stage ولا l'emploi اللي والمني. على بالي بلي la majorité اللي راهي تشوفني sont des pharmaciens ولا des médecins، surtout اللي راهم يحوسوا على des stages هنا في فرنسا. الغلطة اللي راكم ديروها في البداية هي انك تحوس على les stages في كاع les domaines، يعني تصيب روحك تحوس في la recherche clinique، تحوس في l'industrie، تحوس في ال qualité، تحوس في les affaires réglementaires، وهكا نحلف لك باللي بالك تقدر دير 500 candidatures وما ديكروشيش même pas un entretien. انا ce que je vous conseille، لازم ديروا une cible، تقدروا ديروا زوج ولا ثلاثه، يعني pas de souci، يعني تحوس في la recherche clinique، تحوس في ال qualité، وتحوس في ال réglementaire، بصح la façon كي تكون تحوس في هذوما ثلاثة ماشي كيف كيف. يعني pour chaque catégorie اللي تحوس فيها على stage لازم يكون تاعك déjà le CV adapté et soigné على حسب هذيك la catégorie. يعني تقدر، يعني نبداو بالطريقة الاولى اللي تقدروا تصيبوا بها stage ولا emploi، هي انكم تروحوا تحوسوا ب la méthode classique في les sites تاع les proposés وهذوما صوالح. بالنسبة ل l'industrie pharma عندكم surtout les stages l'ULM. بالنسبة للخدمة راح ننصحكم ب l'APEC وننصحكم Indeed. Indeed ثاني تقدروا تصيبوا فيه les stages، mais pour l'industrie pharma قليله شوي. La deuxième plateforme وين ننصحكم انكم تحوسوا فيها على les candidatures هي انكم تدخلوا في les sites officiels تاع les entreprises، surtout les multinationales، parce que هما تصيبوا les candidatures ولا les offres de stage ولا d'emploi عندهم داخل في l'entreprise تاعهم. ولا ثاني واش تقدروا ديروا، c'est que ديروا des candidatures spontanées. تدخل لي surtout هنايا ما تروحوش les multinationales، روحوا les startups، les petites entreprises هذوك اللي فيهم 20، 25، 30 collaborateurs. دير له la proposition باللي حاب تحوس على stage، ودير له في ال mail هذاك surtout la lettre de motivation les compétences تاعك، واش قادر دير، واش ماكش قادر دير. ثم بالك t'intéresser ويبعث لك دير un entretien وتصيب un stage. هذه صرات لي ليا une ولا deux fois. الفيديو طول، راح ندير فيه شحال من partie، ولكن الحاجة المهمة ثاني هي انكم تتراسيو كامل les candidatures تاعكم في fichier Excel: le nom تاع l'entreprise، le poste، l'adresse mail اللي بعثتوا له، l'état تاع l'avancement، est-ce que كاين ال retour، ما كاش ال retour، ال refus، ما ردوش. هذو ثاني لازم كامل ديرهم في un fichier Excel واحد.